ألو، تحياتي. يا إيه سليمان الأسد. البقية بحياتكم. حياتك البقية. البقية بحياتكم يا سليمان. نحن مش عارفة شو بدي أقول لك، يعني المصاب جلل يا سليمان، بس اللي خلف ما مات. الحمد لله. مين معي؟ معك الدكتورة أمل، ونحن يعني من طرطوس. أنا من طرطوس، صار لي زمان مقيمة في خارج ألمانيا، بألمانيا وبفرنسا، متنقلة. يعني مصاب جلل يا عزيزي يا سليمان. الحمد لله، الحمد لله. يعني نحن ما بعرف شو بدي أقول لك. يعني امبارح قعدنا أكثر من يمكن 15 يعني عيلة. يعني ما أقول لك أنا اليوم ما قدرت أروح على الشغل، ما قدرت أروح على الشغل. الحمد لله، شكرا كثير. أنت ابنه الكبير يا عزيزي؟ نعم. الله يخليك لأهلك ويحميك. ونحن كان نفسنا نحضر الدفن، بس نحن نازلين يا سليمان، يا سليمان نحن نازلين على اللاذقية. أنا جاي على اللاذقية بعد أسبوعين يعني ممكن. كتر خيرك، شكرا كثير لك. ممكن تعلي صوتك شوي؟ صوت ما كثير واضح يا سليمان. شكرا، شكرا كثير كثير لك على التليفون. شكرا. لا لا، يعني أنا بس بدي أقول لك وين دفنتوه للوالد؟ بالقرداحة والله. إيه وين بالقرداحة؟ لأنه نحن بدنا نروح نزوره. بالعرين. وين؟ بالعرين، بالعرين. بالعرين، بالعرين. طيب أنا بس بدي أقول لك شغلة. يعني ليك بتعرف أنت الأخبار اللي بتتنقل بالوسائل التواصل الاجتماعي الكاذبة، يعني ما يقولوا إنه في أكثر من 20 كانوا موجودين مع الوالد واستشهدوا، هذا صحيح شو الكلام؟ إيه نعم صح. مين معه؟ مين معه؟ طمني الله يخليك، قرايبيننا كلهم هني كمان. والله يعني ما عندي فكرة مين استشهد معه، الله يرحمه. لا لا، يعني سمعنا كمان في كثير من عائلة دكتورنا الله يحميه بشار الأسد. لا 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 لا. بس والدك هلال يعني اللي توفى من بيت الأسد؟ ما في غيره شهيد. طب بس في معه يعني هو اللي عفوا يعني نحن بس مشان نعرف القصة، لأنه يعني والله محروق قلبنا يا سليمان. بعرف أنا ما بدي زيد على قلبك وما بدي أزعجك، بس والله نحن حابين إنه نكون يعني على معرفة، بس مشان نعرف نسكت هالكلاب اللي بيقعدوا يقولوا إنه بيت الأسد قاعدين والشعب والطائفة عم تموت. لا، طائفتنا ما عم تموت، طائفتنا باقية، ونحن كلياتنا فدا الرئيس. طبعا كلنا فدا سيادة الرئيس. نعم سليمان، شوف يا قلبي، أي شيء بدك إياه، أي شيء بدك إياه، أمور، نحن أهلك، نحن ناسك، ونحن ربعك. بس تكونوا بخير، وشكرا كثير لك على التليفون. يا سليمان، يا سليمان بدي أقول لك شيء، بس خلي اللي استشهدوا مع بيك، اللي استشهدوا مع بيك كانوا بقلب المعركة ولا لا؟ لأنه نحن حطينا شوكة بعينهم، لأنه هو كان بقلب المعركة. نعم بقلب المعركة، خط أول. نعم. ألو. أي معك، معك يا سليمان. خط، إيه نعم، خط أول ووالدي وعناصره. عفوا، والدك ومين؟ وعناصره. ما شاء الله عليهم، ما شاء الله عليهم. شهيد، شهيد الوطن، شهيد الوطن يا قلبي، والله شهيد الوطن، شهيد الوطن. بدي أقول لك شيء. ليك أنت اسمك سليمان هلال الأسد، وأنت بطل يا سليمان، ما تخاف. قلت لك اللي خلف ما مات، اللي خلف ما مات يا سليمان. الحمد لله، نرفع راسنا عز. طبعا عز. نرفع راسنا نحن. وبتوصل له لسيادة الدكتور بشار الأسد تحياتنا القلبية، وقل له كلياتنا فداك. شكرا كثير لك. وبدي أقول لك بس أماني عليك توصل للقيادة الحكيمة اللي بدي أقول لك إياها هلا. قل له كل المواطنين الشرفاء الموجودين برا بيقولوا لك يا سليمان، إلك أنت تحديدا، يعني أنت يعني ابن الفقيد، بدي أقول لك يلعن روح حافظ، على روح أبوك هلال، على روح بشار يا صرماية عتيقة. بدكم تذوقوا اللي ذاقوا الشعب السوري يا صرماية. عم تسمعني يا سليمان؟ على أبوك كلب، على هالخلفة النسة.